مناطق التواجد الشيعي. يردد الشيعة الرافضة أن الثروات النفطية المتركزة في المنطقة الشرقية تقع آبارها في أراضٍ تسكنها غالبية شيعية، ولذا فهم يدندنون على هذا الزعم إعلاميا ويجعلونه ورقة ضغط على الحكومة للاستجابة لمطالبهم. ولو تأمل الزائر للمنطقة الشرقية لرأى حقيقة أخرى غير ما يذكرون، فلا يكاد يرى التواجد الشيعي إلا إذا خصص زيارة خاصة لهم في بلداتهم وقراهم، وهي معروفة محددة. وبين أيدينا عدد من الخرائط لعلها تكشف حقيقة هذه الدعوة المزعومة لتواجد القوم في مناطق آبار النفط، كما تكشف مناطق التواجد السني والتواجد الشيعي الذي لا يكاد يذكر. الخريطة الأولى: أماكن التواجد الشيعي في المنطقة الشرقية. الخريطة الثانية: أماكن التواجد السني في المنطقة الشرقية. الخريطة الثالثة: أماكن آبار النفط بالمنطقة الشرقية. وعند مطابقة الخرائط السابقة لبعضها يتبين لنا أن غالبية آبار النفط بعيدة عن مناطق التواجد الشيعي، بل على العكس تماما، فهي تتواجد في مناطق سنية بحتة. المشكلة بالنسبة للشيعة واضحة، أنهم مهمشين سياسيا، مهمشين اقتصاديا، مهمشين اجتماعيا. الآن مضى قرن كامل على احتلال المنطقة الشرقية من قبل السعوديين، لم تتغير سياسة التمييز الطائفي، لم يغير